حفاجئك بشيء. اشنو هو؟ غمض عينك، لا تفتحها، دير بالك تفتح. لا والورقة توتعدي. خلينا نشوف اصغر طفل عراقي ينطينا بلاش لو لا. تعالوا، بس لا يساحينا وما ينطينا بلاش. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ ايش تبيع؟ شباب. ولا يابا نريد ناخذ من يمك بس ما عندنا فلوس، بيها مجال؟ والله واشنو هذا؟ القلب، السمكة. يابا السلام عليكم. ولا جابك. ولا هذا انت؟ ايش اسوي انا؟ اجابك، بس قول لي اجابك. هذا وين شنو؟ ولا شرابة، ايش بيك؟ وين اللي عليك ربي؟ داري هذا راح ارجع الطفل مو؟ او ايش ذوقنا؟ ايش اكلنا؟ والما تتذكر، ما تتذكر هاي الشرابت؟ روح. ولا الساعة احنا ما عندنا فلوس نشتري بلاش، انت اجابك. ولا اخوي انا اشتم على الريحة، على الريحة. يعني انت لاحقني بس لا مخلي GPS. صبرك وشفتك على هذا الوضع. دمسك دك هذا القلب الحب اللي عليك، انا راح ارجع طفولي مو؟ راح ترجع. ايه انا ارجع على ايام زمان. يلا اخوي هاي راح يرجعك 20 سنة اللي ورا. ها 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 20 سنة؟ 20 سنة ايش عبالك؟ اي يابا ايش شنو هاي؟ شنو هاي الفراره؟ فرني فر رجعت على الطفولة. ايوه اي والله. ولا اخوي ايش قد هاي عاد تبيع؟ بايش قد؟ هاي 8 بربع. 8 بربع؟ الله يرزقك ان شاء الله. 8 بربع.